السلام عليكم. في ساعات الواحد بيحس ان الهمه بتاعته عاليه وان هو يقدر يعمل حاجات كتير قوي، وساعات بيحس ان الهمه بتاعته قلت خالص فيحس بالفشل ويقول لك لا ده انا خلاص كده مش هقدر اعمل حاجه. طب الحل ايه؟ الحل لما الهمه بتاعتك تعلو لازم تستغلها وتبدا تحقق الهدف بتاعتك، تمام؟ لما الهمه بتاعتك تقل تشوف ايه الحاجه اللي تعلق الهمه. ممكن يكون نشيد معين بتحس كده بعلو الهمه فيه، شريط معين بتسمعه، واحد صاحبك لما بتقعد معاه بيعلق الهمه، انت من نفسك داخليا تقعد تكرر نفسك انا هقدر انا هقدر، تقعد تصلي وتدعي ان ربنا يعلك الهمه وتدعي ان انت تتنفذ الحاجات بتاعتك وما تخافش من الموضوع ده. وكلنا يعني طبيعه بشريه ان الهمه بتعلو وبتقل، الايمان يزيد وينقص والهمه برضو بتزيد وتنقص. فساعات لما تزيد استغلها واعمل حاجه كويسه. يعني الهمه العاليه بتبقى كويسه اول ما تصحى من النوم وفايق وفريش، ما تضيعش دوت في ان انت تقعد تلعب او تتفرج على حاجه ملهاش لازمه. لا، لما تكون انت فايق خلاص ابدا استغلها في حاجه كويسه، ابدا حقق هدفك. تقل تبدا بقى ايه، تحاول تشوف حلول ان انت تعليها، ممكن تستريح شويه، ممكن تروح تغير جو لحد ما الهمه تعلو وتبدا ان شاء الله تحقق هدفك.